ليه عايز تدخل نفسك وتدخلنا في مشاكل احنا في غنى عنها؟ ايام هتثبت لك انك كنت غلط كل التهاني اللي عاملني بيه. انت دمرتنا يا اخي. القضيه دي اكبر مننا. والله لا هتندم على اللحظه بس اللي فكرت فيها انك تبص لمريم. ابعد عني يا اخي. انا في ظهرك حتى لو دخلت. اللي هيجي جنب اخويا همحيه من على وش الارض. صاحب الحق ما بيخافش. هنفضل وراهم وراهم لغاية ما نقضي عليهم من جدورهم. انت عمرك لا تكون ولا هتكون حبيب يا روز. ايه؟ مفيش في قلبك رحمة؟ انا لو عرفت ان ليك علاقة بموت شريف اول واحدة هتقف قدامك تبقى انت. مريم وجودك هون صار خطر على حياتك. طول ما انتوا بتبيعوا البلد انا مش ابنك. انتوا كلكم شبه بعض، مفيش حد فيكم شريف.